السلام عليكم أحبتي، نتمنى تكونوا بألف صحة وعافية. اليوم جيت نشارككم الطبق الصيفي اللي حطيته في صفحة وصفات سارة، وكنتوا طلبتوا مني الطريقة. نحتاجوا في هذا الطبق اللي فكرنا بالصيف والبحر أسماك تكون متوفرة سواء في السوق أو في ال supérette، كما أنا شريتهم congelés من ال supérette. عندنا كروفات، حلقات الكالامار، filet sole و les crabes، وطبعا بمرافقة الأرز. نبداو على بركة الله. نبداو بعبر أرز بسمتي، نغسلوه جيدا ونخلوه ينقع في الماء على الأقل نصف ساعة. للعلم أرز بسمتي يحتوي على نسبة كبيرة من الزرنيخ، لذلك وجب نقعه وغسله عدة مرات حتى يتم التخلص من الزرنيخ ومن النشا اللي خلينا الرز يتعجن. في طنجرة نحطو الزيت والزبدة وشوية فلفلة، يحبذ تكون مقطعة مكعبات صغار. انا ولادي ما يبغوهاش، عليها نديرها قطع كبيرة باش نقدر نحيها لهم من اطباقهم وتكون طلقت بنتها في الارز. نخليهم يتقلاو مليح باش هذيك الفلفله الحمراء تطلق كامل البنه تاعها. نضيفوا الارز المغسول والمقطر من الماء ونمرقوا بثلاث عبارات ماء. نزيدوا الملح، الهيل، كبابه، قرنفل، رند، شوية فلفل، ونخلوه يطيب في خاطره حوالي 20 دقيقة بلا ما نحركوه باش ما يتعجنناش. في مقلة نديرو الزيت، نحطو الكروفات بعد ما تكون décongelées وقطرناها من الماء، نحطو معاها الملح، الفلفل، الثوم، ونخلوه يطيب 5 دقائق. نحطو معاها شوية sauce tomate مع la fin. كنت طيبتها وتسوبريمات لي في المونتاج. بالنسبة لحلقات الكالامار، هاد المرة ما كانش عندي الوقت بزاف باش ندير لكم واحد الطريقة تاع المطاعم. la prochaine fois ان شاء الله. درتها بالطريقة التقليدية، درت في زلافه حطوا في شوية فرينه، ملح، فلفل، بابريكا، ونخلطوها ونحطوا الكالامار ونخلوه تما كينا يترمد في مليح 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 في la farine. ونجيبو مقلة يكون فيها زيت غامق وسخون، نحطو حلقات الكالامار بدفعات ونخليهم ينقلوا من 4 إلى 5 دقائق فقط. كون نزيدو كثر الكالامار يولي لنا قاصح ويجينا كيما les élastiques. les filets sole كنت déjà ديكونجليتهم وخليتهم يقطروا ونشفتهم papier absorbant وملحتهم ورمتهم في la farine وقليتهم بالطريقة التقليدية. بالنسبة les crabes يبغوهم ولادي بزاف ويجو بنان، نفس الشيء لازم يديكونجلاو قبل ونقلوهم. درت سلاطه وزينتها ب les crabes وداك الطبق راه واجد. درت la sauce tomate كنت طيبتها mais ما سوبريمات في المونتاج، معليش الخطرة الجاية نديرو la sauce tomate. l'essentiel les Algériens كامل يعرفوا يديروا la sauce tomate. نزينو الطبق كيما راهو قدامكم، وكل واحد يدير الحاجة اللي تجيه سهلة. اذا وصلتوا هنايا ديروا لي abonner و j'aime وبصحاتكم.